شو طبخه؟ ابسطي وابو شلهوب وحراب اصبعه. لك الله يعطيك العافية. إلك كان اعملي مي سخنة لانه رجلي تعبانين كثير. ايه انا جاي جاي، تكو بكون عندك. يلا مع السلامة. لك نيالك، لك نيالك، كل هدول طبخت لك اياهم؟ ايه طبعا. ويعني هلا بتصل على البيت تلاقي المي سخنة؟ على السريع بحط رجلي وبرتاح. لك نيالك لانه عندك تلفون، نيالك. ليش انت ما عندك تليفون؟ يعني هو عندي وما عندي، يعني هلا انا مسجل على التليفون، ان شاء الله رح يركبونا اياه، الله يطعمنا يا رب، الله يطعمنا. ماشي، بدك شيء ابو شوكات؟ لا سلامتك. يلا انت ضبضب وامشي. ايه ايه بغير ثيابي، مع السلامة. السلام عليكم. الو. نعم، بسم الله شو؟ الو الو. نعم. ليش عم تتكتك على التليفون عم تدق لنا؟ منو انت؟ لك هون السنترال، انت مو بالسينما؟ لا مزبوط، ايه انا هون بالسينما، بس منو انت؟ المهم شو بدك؟ اخي ما بدي شيء، بس عم لك انا السنترال. ليش تعطل لي هون بالتليفون؟ لك عم لك انا السنترال شبك؟ شو سنترال؟ ايه سنترال. ايوه يعني شو بتشتغل حضرتك؟ لك انا اللي بوصل العالم مع بعض. انت بتوصل العالم مع بعض؟ ايه. ايه اهلا وسهلا، تشرفنا. شو الاسم بالله صغرى؟ ماهر. اهلين سيد ماهر. ليش عم ايه فرصة سعيدة. لا لا والله ولا هيك، والله كنت عم هون عم طرطق عم طلعت انت. على كل تشرفنا بمعرفتك، ان شاء الله بس يركب عنا التلفون نحكي مع بعض. يا اهلا وسهلا. اهلا وسهلا، اهلين شرفت. يا لطيف شو ها؟ لك شو هالاختراع ها؟ الله يطعمنا يا رب، الله يطعمنا.